في المطبخ عندك على الصبح؟ مش بعمل حاجة يا ماما. مش بتعمل حاجة ازاي؟ امال انا ايه اللي شايفاه ماسكه في ايدك ده؟ دي ازازة مية مشبرة. وازازة المية المشبرة في ايديك في الصيام بتعمل بيها ايه؟ اهي يا ماما، اديني رميتها. انا احكي لك بقى اللي حصل يا حاج. احكي لي يا سيدي وتربني. شوفي بقى يا ستي، انا هحكي لك. انا صحيت الصبح كده لقيت نفسي عطشان قوي. وبعدين رحت رايح على التلاجة، ومن غير ما احس خالص فتحت التلاجة لقيت ازازة مية مشبرة جميلة كده، فرفعتها على بقي وشربت نصها. بعدين بضرب بعيني كده على البوتاجاز لقيت حلة المحشي احنا كنا فاطرين بيها لسه باقي فيها محشي. رحت غرف لي طبق واكله. وايه تاني تربني؟ بضرب بعيني تاني لقيت صينية المكرونة البشاميل برضو لسه باقي فيها حتتين كده، رحت واكلهم. كل ده وما افتكرتش ان انت صايم؟ ما انا كل ده وانا ناسي يا حاجة، اما اكملك بقى. وبعدين لقيت صينية الرقاق، فرحت واخد لي حتة على حتة فرخة. يعني ظبطت نفسي كده، وكل ده وانا ناسي يا حاجة مش فاكر. كل ده وانت ناسي ومش فاكر. وبعدين بس يا ماما رحت فاتح التلاجة وحابس بكوباية عصير. هو انا يا ماما كده ابقى فطرت؟ ما انا كل ده كنت ناسي مش فاكر حاجة. لا يا حبيبي، ناسي ايه؟ انت كده بس اتغديت. طب يا ماما مش بيقولوا اللي بينسى في الصيام ويشرب مية او ياكل حاجة انما ربنا هو اللي سقاه واطعمه؟ ده لو نسيت مثلا وشربت بق ميه او كلت لقمه وافتكرت ورحت مطلع اللقمه تاني، مش تاكل كل الاكل ده وتستعبط وتستهبل وتقول ان انت ناسي. ديت امور استعباط. يعني انا كده فطرت يا ماما؟ ايوه فاطر يا روح امك، وما تبقاش تستعبط تاني. ما انا بقول لك ان انا كنت ناسي. امشي اطلع من المطبخ وما تجيش المطبخ ده خالص وانت صايم. امشي قدامي. ايه ده ظلم والله. ايه الاستهبال ده؟ الواد عمال يستعبط ويضحك عليا. ايه ده؟ ايه الاستهبال ده؟ الناسي قال.